إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا وانصرنا على أعدائنا وتقبل دعاءنا يا رب. أنعم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان. أنعم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان. قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. أنعم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح وهبوا له الأرواح وهبوا له الأرواح والأبدان. قوم قد اختار الإله قلوبهم. قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. رفعوا كتاب الله رفعوا كتاب الله رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكان. قوم قد اختار الإله قلوبهم
لتصير من غرس الهدى بستانا. قوم قد اختار الإله قلوبهم، رفعوا كتاب الله، رفعوا كتاب الله، رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم، لتصير من غرس الهدى بستانا. زرعت حروف النور بين شفاههم، فتحولت مسكا يفيض بيانا. زرعت حروف النور بين شفاههم، فتحولت مسكا يفيض بيانا. يا ختمة القرآن أهلا مرحبا، آن الأوان، آن الأوان لنكمل البنيان. زرعت حروف النور بين شفاههم، فتحولت مسكا يفيض بيانا. يا ختمة القرآن أهلا مرحبا، آن الأوان، آن الأوان، آن الأوان لنكمل البنيان. يا رب، يا رب، يا رب، أكرم من يعيش حول آياتي لدراسة القرآن لا يتوانى. يا رب أكرم من يعيش حول آياتي، حول آياتي لدراسة القرآن لا يتوانى. سيدي يا رسول الله، سيدي يا حبيب الله، جسد تمكن حب أحمد فيه، والله إن الله لن يخزيه. جسد تمكن حب أحمد فيه، والله إن الله لن يخزيه.
أو كيف يخزيه الكريم أو كيف يخزيه الكريم وحبه في قلبي ومديحه في فيه أكثر عليه من الصلاة أكثر عليه من الصلاة أكثر عليه من الصلاة فإنها هي نور قبرك عندما تأتيه أكثر عليه من الصلاة أكثر عليه من الصلاة أكثر عليه من الصلاة أكثر عليه من الصلاة فإنها هي نور قبرك عندما تأتيه سيدي يا رسول الله اللهم صل وسلم وبارك عليه.